بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلاب، كل سنة وانتم طيبين. بدأنا في العد التنازلي لإنهاء الفصل الدراسي الثاني، وإن شاء الله بتمنى لكم من كل قلبي كل توفيق ونجاح وأطيب تمنيات إن شاء الله برفع البلاء والوباء عن مصرنا الغالية، وإن شاء الله تعود الحياة مرة تانية لطبيعتها إن شاء الله تعالى. خلصنا في المحاضرات السابقة لغاية الفصل الرابع، وفي نهاية الكتاب زي ما قلت لكم كده في المحاضرات في تيست على كل فصل من فصول الكتاب. أرجو من السادة الطلاب، من أبنائنا الطلاب إن شاء الله، إن هم يقوموا بحل كل الاختبارات اللي في آخر الكتاب. خلصنا لغاية الفصل الرابع، المفروض إن أنتوا تكونوا حلين الاختبارات دي. كل ما ناخد فصل تحلوا الاختبار بتاعه، لكن أنا نسيت الحقيقة إن أنا أنوه عن الموضوع ده في الحلقات السابقة، لكن النهاردة بنوه اهو تاني، بقول كل الاختبارات اللي موجودة في نهاية الكتاب يجب حلها. طيب هنسلمها امتى يا دكتور؟ محدش يتحرك من بيته. ان شاء الله لما ترجع الحياة طبيعية هستلم منكم الشغل ده كله. مفيش اكتر من ان حضرتك هتقطع الورقة الخاصة بالاختبار وهتكتب اسمك وتحل الاختبار، مفيش أكتر من كده، وتجمع الاختبارات دي كلها وتدبسها مع بعض، وألتقيكم إن شاء الله بعد رفع الحظر إن شاء الله تعالى. ونتمنى من كل قلوبنا الخير والسلامة لمصر والمصريين إن شاء الله تعالى. زي ما قلت، حل الاختبارات الأربعة الأولى، أنا استلمت الاختبار الأول من بعض الطلاب مش من كل الطلاب الفرقة، لكن هستلم إن شاء الله بعد رجوع الحياة لطبيعتها كل الاختبارات على الفصول، لأن إحنا خلاص إحنا النهاردة الفصل قبل الأخير، والأسبوع اللي جاي القادم إن شاء الله يكون الفصل الأخير، وفي تيست عام اللي هو كان هو امتحان الميد تيرم. في نهاية هذه الاختبارات برضه هتحلوه بعد ما نخلص المنهج بالكامل إن شاء الله. نبدأ بقى نفتح مع بعض الفصل الخامس، وده بعنوان The Knowledge Base of Social Work، يعني الأساس المعرفي للخدمة الاجتماعية. سريعا كده مع بعض. Social work, like all other provisions, drives knowledge from variety of sources, and in application brings forth further knowledge from its own processes. Since knowledge of man is never final or absolute, the social worker in his application of this knowledge takes into account those phenomena that are exceptions to existing generalizations, and is aware and ready to deal with the spontaneous and unpredictable in human behavior. The practice of the social worker is typically guided by knowledge of the following. طبعا بيقول إن الخدمة الاجتماعية زيها زي بقية المهن أو جميع المهن الأخرى، بتستمد معرفتها من مجموعة متنوعة من المصادر، وأيضا تطبيقاتها اللي بيقوم بها الأخصائيين الاجتماعيين بيضيفوا المزيد من المعرفة من خلال عملياتها الخاصة، عمليات الخدمة الاجتماعية. ونظرا لأن معرفة الإنسان ليست نهائية أو مطلقة، فالأخصائي الاجتماعي في تطبيقه لهذه المعرفة يأخذ في الاعتبار تلك الظواهر التي تعتبر استثناءات للتعميمات الحالية،
والخدمة الاجتماعية مستعدة أيضا للتعامل مع المواقف العفوية وغير المتوقعة في السلوك الإنساني، ويسترشد الأخصائي الاجتماعي أثناء ممارسته عادة بالآتي: 1. Human development and behavior characterized by emphasis on the wholeness of the individual and the reciprocal influences of man and his total environment. Human, social, economic and cultural. بيقول لي التنمية الإنسانية والسلوك المتميز بالتركيز على شمولية الفرد والتأثيرات المتبادلة للإنسان وبيئته الكلية، سواء كانت بشرية أو اجتماعية أو اقتصادية أو ثقافية. Number 2. The psychology of giving and taking help from another person or source outside the individual. بيقول لي سيكولوجية العطاء والمساعدة من شخص آخر أو مصدر خارج الفرد. Number 3. Ways in which people communicate with one another and give outer expression to inner feelings, such as words, gestures, and activities. بيقول لي الطرق اللي بيتواصل بها الناس مع بعضهم البعض وبتعبر عن المشاعر الداخلية زي الكلمات والإيماءات، الإشارات يعني، والأنشطة. Number 4. Group process and the effects of groups upon individuals and the reciprocal influence of the individual upon the group. بيقول لي عمليات الجماعة وتأثيرات الجماعات على الأفراد والتأثير المتبادل للفرد على الجماعة. Number 5. The meaning and effect on the individual, groups and community of cultural heritage, including its religious beliefs, spiritual values, law, and other social institutions. بيقول لي المعنى والتأثير على الفرد والجماعات والمجتمع للتراث الثقافي بما في ذلك معتقداتهم الدينية وقيمهم الروحية والقانون والمؤسسات الاجتماعية الأخرى. Number 6. Relationships, i.e. the interactional processes between individuals and groups, and between groups and between group and group. بيقول العلاقات أي العمليات التفاعلية بين الأفراد وبين الأفراد والجماعات وبين الجماعة والجماعة. Number 7. The community, its internal processes, moods of development and change, its social services and resources. تقول لي المجتمع عملياته الداخلية وأنماط التنمية والتغيير والخدمات الاجتماعية والموارد. Number 8. The social services, their structure, organization and methods. تقول لي الخدمات الاجتماعية وبناءاتها وتنظيماتها وأساليبها. Number 9. Himself, which enables the individual practitioner to be aware of and to take responsibility for his own emotions and attitudes as they affect his professional functions. بيقول لي وبرضه يمكن لممارس الفرد من إدراك مشاعره ومواقفه الخاصة وتحمل المسؤولية لأنها تؤثر على وظائفه المهنية. بعد كده بيتكلم عن methods of social work، طرق الخدمة الاجتماعية. بيقول لي method orderly systematic mode of procedure as used here. The term encompasses social casework, social group work, and community organization. والمنهج أي طريقة منهجية منظمة تستخدم هنا بتشمل مصطلحات خدمة الفرد case work، خدمة الجماعة community work، وتنظيم المجتمع community organization.
The social work method is the responsible, conscious, disciplined use of self in relationship with an individual or group. بيقول إن طريقة الخدمة الاجتماعية هي الاستخدام المسؤول والواعي والمنضبط للذات في العلاقة مع الفرد أو الجماعة. Through this relationship, the practitioner facilitates interaction between the individual and his social environment with a continuing awareness of the reciprocal effects of one upon the other. بيقول لي من خلال العلاقة دي بيسهل الممارس تفاعل أو بيسهل على الممارس التفاعل بين الفرد وبيئته الاجتماعية مع إدراك مستمر للآثار المتبادلة لكل منهما على الآخر. وبالتالي بيقول it facilitates change وده بييسر التغيير. 1. Within the individual in relation to his social environment. بيسهل التغيير داخل الفرد فيما يتعلق ببيئته الاجتماعية. And يسهل التغيير of the social environment in its effect upon the individual. يعني البيئة الاجتماعية وتأثيرها على الفرد. Of both the individual and the social environment in their interaction. وكل من الفرد والبيئة الاجتماعية في تفاعله. يعني بيسر التغيير سواء الفرد اللي موجود في البيئة الاجتماعية أو البيئة اللي بتأثر على الفرد أو التأثير المتبادل ما بين الفرد والبيئة. Social work method includes systematic observation and assessment. هنا observation يعني ملاحظة، assessment يعني تقدير. بيقول إن الخدمة الاجتماعية تتضمن أساليب المراقبة والتقدير المنتظم طبعا systematic of the individual or group in a situation and the formulation of an appropriate plan of action. بيقول لي إنها بتتضمن الخدمة الاجتماعية أسلوبي الملاحظة والتقدير المنتظم للفرد أو الجماعة في حالة ما لما بيكون في وضع ما، وبالتالي صياغة خطة عمل مناسبة طبعا لإحداث التغيير. Implicit. And this is a continuing evaluation regarding the nature of the relationship between worker and client. طبعا هنا مقصود بالوركر على طول اللي هو السوشيال وركر اللي هو الأخصائي الاجتماعي، client اللي هو العميل، or group أو الجماعة. And its effect on both the participant, individual or group, and on the worker himself. طبعا بيقول لي هنا بيتضمن ده تقويم مستمر، عملية تقويم مستمر بشأن طبيعة العلاقة بين الأخصائي الاجتماعي والعميل أو الجماعة وتأثيرها على كل من الفرد المشارك، الأفراد المشاركين أو جماعات مشاركة، وعلى الأخصائي نفسه. عملية التقويم بتشمل كل العناصر اللي موجودة في الموقف. بيقول لي برضو ان التقويم ده this evaluation provides the basis of the professional judgment which the worker must constantly make and which determines the direction of his activities. بيقول لي ان التقويم ده بيوفر الاساس للحكم المهني، إن الأخصائي يقدر يحكم على نفسه حكم مهني من حيث تصرفاته سليمة ولا لا، يعني والذي يجب على الأخصائي اتخاذه باستمرار ويحدد اتجاه أنشطته. يعني بيحدد هو تصرفاته سليمة من الناحية المهنية ولا لا، وبالتالي ده بيديله إن هو يتصرف بصورة سليمة في المستقبل. The method is used predominantly in interviews, group sessions and conferences. بيقول لي الطريقة دي بتستخدم في الغالب في المقابلات والجلسات والمؤتمرات.
تكنيكس ده طرق، ندخل على التكنيكس اللي هي الأساليب المهنية أو الأدوات يعني. instrument or tool، هو هنا بيفسرها بإن هي instrument or tool، إما أسلوب أو أداة used as a part of method، هي جزء من الطريقة. يعني كل طريقة من الطرق اللي احنا قلنا عليها دي، خدمة فرد، خدمة جماعة، تنظيم مجتمع، ليها التكنيكس بتاعتها أو ليها الأدوات أو ليها الأساليب الخاصة بها. Incorporated in the use of the social work method may be one or more of the following techniques in different combinations. بيقول لي إن هي أداة بتستخدم جزء من كل طريقة، قد يكون دمج أسلوب الخدمة الاجتماعية واحد أو أكثر من الأساليب التالية المختلفة. Number 1 support، الدعم، clarification، التوضيح، information giving، تقديم المعلومات، interpretation، التفسير، development of insight، تكوين البصيرة، differentiation of the social worker from the individual or group، الاختلاف، differentiation، الاختلاف، الأخصائي عن الفرد والجماعة. Number 7 identification with agency function، تحديد وظيفة المؤسسة. creation and use of structure، بناء أو استخدام الهيكل أو البناء. إيجاد، آسف، creation إيجاد، وخلق، بس إحنا ما نستخدمش كلمة خلق، بنستخدم كلمة إيجاد. إيجاد أو استخدام بناء المنظمة، طبعا هو بيتكلم على بناء المنظمة. use of activities and projects، استخدام الأنشطة والمشروعات. Number 10 provision of positive experiences، تقديم الخبرات الإيجابية. Number 11 teaching، اللي هو التعليم. stimulation of group interaction، ده تحفيز التفاعل الاجتماعي أو استثارة التفاعل الاجتماعي. معظم الكتب استثارة، وتحفيز استثارة واحد. limit setting، إحداث تغيير، تحديد الحدود. limit setting، تحديد الحدود. utilizing of available social resources، استخدام الموارد الاجتماعية المتاحة. affecting change in immediate environmental forces operating upon the individual or groups، استغلال الموارد الاجتماعية. utilizing، استخدام الموارد الاجتماعية. بعد كده إحداث تغيير في القوى البيئية المباشرة اللي بتعمل على الفرد أو الجماعة. skills، نيجي للنقطة اللي بعدها، السكيلز، المهارات. technical expertness، technical أي الخبرة الفنية. المهارة هي الخبرة الفنية. أو the ability to use knowledge. يبقى تعريف المهارة هنا إما نقول على خبرة فنية أو نقول على القدرة على استخدام المعرفة بفعالية وسهولة في التنفيذ أو الأداء. The ability to use knowledge effectively and readily in execution of performance. Competence، كفاءة in social work practice، في ممارسة الخدمة الاجتماعية. lies in developing skill in the use of the method and its techniques described above. بيقول لي بتكمن الكفاءة في ممارسة الخدمة الاجتماعية في تطوير المهارات أو المهارة في استخدام الطريقة، سواء كانت فرد، جماعة، تنظيم، وأساليبها الموضحة أعلى اللي احنا اتكلمنا عنها من شوية اللي هي التكنيكس، يعني الأساليب. This means the ability to help a particular client or group in such a way that they clearly understand the social worker's intention and role
and are able to participate in the process of solving their problems. بيقول لي هنا إن إحنا وهذا يعني القدرة على مساعدة العميل أو جماعة معينة بطريقة تجعلهم يفهمون بوضوح نية الأخصائي الاجتماعي ودوره، وبيكونوا قادرين على المشاركة في عملية حل المشكلات أو مشكلاتهم يعني. Setting the stage, the strict observance of confidentiality, encouragement, stimulation, or participation, empathy, and objectivity are means of facilitating communication. وبيقول لي إن إعداد المسرح والالتزام الصارم بالسرية والتشجيع والتحفيز أو المشاركة والتعاطف والموضوعية هي وسائل لتسهيل عملية الاتصال. الاتصال بين مين؟ بين الأخصائي والفرد، بين الأخصائي والجماعة، الأخصائي والمجتمع المحلي. The individual social worker always makes his own creative contribution in the application of social work method to any setting or activity as a way of increasing skill and providing controls to the activity of the social work practitioner. The following are utilized. The following are utilized. إيه بقى اللي utilized؟ recording, supervision, case conferences, consultation, review and evaluation. بيقول لي إيه الكلام ده؟ بيقول لي بيقوم الأخصائي الاجتماعي دائما بمساهماته الإبداعية الخاصة في تطبيق الخدمة الاجتماعية على أي محيط أو نشاط كوسيلة لزيادة المهارة وتوفير الضوابط لنشاط ممارس الخدمة الاجتماعية، وبيتم باستخدام تسجيل، الإشراف، المؤتمرات، المشاورات أو المشورة، المراجعة والتقويم. تقويم والمراجعة أو المراجعة والتقويم. بعد كده ناخد بقى أنواع المعرفة الخدمة الاجتماعية اللي هي theoretical knowledge. ده عنوان عندكم اهو في الفصل، theoretical knowledge أو المعرفة النظرية. وبيقول لي theories that are developed, adapted, or borrowed from other disciplines, psychology, sociology, etc. النظريات اللي بيتم تطويرها أو توظيفها أو استعارتها من التخصصات الأخرى زي علم النفس وعلم الاجتماع، دي بنسميها theoretical knowledge. Theories that analyze the task and purpose of social work، النظريات اللي بتحاول تحلل مهمة وغرض الخدمة الاجتماعية. Raising questions such as should the focus of social work be revolution or reform. وبيقول لي زي هل يجب أن يكون تركيز الخدمة الاجتماعية على أنها ثورة أم إصلاح. Theories relating to direct practice، النظريات المرتبطة بالممارسة المباشرة that identify the different fields of practice, practice approaches, values-based perspectives, and skills and interventions used in social work. بيقول لي أيضا النظريات المتعلقة بالممارسة المباشرة التي تحدد مجالات الممارسة المختلفة، مناهج الممارسة، مداخل الممارسة، المنظورات القائمة على القيم، المهارات والتدخلات المستخدمة في الخدمة الاجتماعية. وبيقول لي على سبيل المثال client person centered task centered etc. as a client person centered task etc. التركيز على العميل الشخص واللي بتركز على المهام.
It's in this realm that more practice-oriented range of social work theories can be found, theories that are developed, adapted, or borrow from other disciplines. وبيقول لي إن النظريات دي بيتم تطويرها أو توظيفها أو استعارتها من التخصصات الأخرى. النظريات دي زي السوسيولوجي ولو القانون، السوسيولوجي طبعا علم الاجتماع، لو القانون، سوشيال بوليسي السياسة الاجتماعية، organizational theory النظرية التنظيمية، politics السياسة علم السياسة، economics علم الاقتصاد، medicine الطب، and philosophy والفلسفة. Some such as psychology are more، وهيبدأ يشرح بقى إن السيكولوجي اللي هو علم النفس are more influential than others. يعني بيقول إن في الخدمة الاجتماعية هو الاستخدام لنظريات علم النفس أكتر من أي علوم من نظريات علوم أخرى. But I would argue that a more sociological perspective is equally important because of the emphasis placed within the discipline social and economic factors that affect people's day-to-day experience. بيقول إن إحنا برضه بيقترح أو بيناقش إن أيضا المنظور السوسيولوجي أو الاجتماعي ده على قدم وساق مع المنظور النفسي على نفس درجة الأهمية، يعني لأنه بيركز على النظام وعلى العوامل الاقتصادية والاجتماعية اللي بيتأثر بها الناس وخبراتهم يوم بعد يوم. نشوف اللي بعد كده الفاكتوال نوليدج، ده عنوان آخر. فاكتوال نوليدج اللي هي المعرفة الحقيقية أو الواقعية، اللي هي بقى اللي هو قصده بيها المعرفة اللي جاية من الممارسة. طالما معرفة واقعية يبقى في الواقع، بنجيبها من الواقع. طب الواقع إيه؟ يبقى من الممارسة. Knowledge that has a more factual base can be described in different ways. ممكن أوصفها بطرق مختلفة. As specialist knowledge هي معرفة متخصصة. Technical knowledge معرفة تقنية أو فنية. Content knowledge هي معرفة لمحتوى أو مضمون. Professional knowledge معرفة مهنية. or formal or product knowledge أو معرفة منتج أو معرفة رسمية. يعني المعرفة المنتجة اللي بتنتج عن ممارسة الخدمة الاجتماعية، ده قصده يعني. For the most part these terms have not found their way into everyday usage by social workers in direct practice. أو بدأ يتكلم عن الممارسة المباشرة للأخصائيين الاجتماعيين، دي بتنتج عن كده. However, they are terms that can be found in academic publications on the subject of knowledge, and for the reason they warrant some coverage. كل الكلام ده بيقول بالنسبة زي المعرفة المتخصصة والفنية أو معرفة المحتوى أو المعرفة المهنية الرسمية، معرفة المنتج بالنسبة للجزء الأكبر منها. لا، مصطلحات لم تجد طريقة لاستخدام اليوم من قبل الأخصائيين الاجتماعيين في الممارسة المباشرة، ومع ذلك فهي مصطلحات يمكن العثور عليها في المنشورات الأكاديمية، الحاجات اللي هي حول موضوع المعرفة، وللسبب ده تستحق بعض التغطية، ان احنا نغطيها يعني او نتكلم عنها يعني. نشوف اللي بعد كده practice knowledge اللي هي معرفة الممارسة. This focuses on how we draw on abstract theories. دي بقى نظريات مجردة. بيقول لي بتركز على كيفية الاعتماد على النظريات المجردة اللي هي theoretical knowledge and the facts at our disposal factual knowledge اللي هي المعرفة الواقعية to guide and inform practice. بيقول بيركز هذا على كيفية الاعتماد على النظريات المجردة
العامة، نظريات عمومية مش محددة، يعني كلمة نظرية عامة اللي هي المعرفة النظرية، والحقائق الموجودة لدينا اللي هي المعرفة الواقعية لتوجيه الممارسة. It concerns the way in which knowing that can be related to knowing how. ويتعلق الأمر بالطريقة اللي يمكن أن ترتبط بمعرفة اللي بتنتج عن سؤال بكيف. It begins with an overview of personal and professional sources knowledge before describing two facts of this domain, namely knowledge use or utilization and knowledge creation and skill development. وبيقول لي تبدأ بنظرة عامة على معرفة المصادر الشخصية أو المعنية قبل وصف وجهين لهذا المجال، وهما استخدام المعرفة واستخدامها لإيجاد المعرفة وتطوير المهارات، ومع ذلك من المهم في البداية الإشارة لاستخدام المعرفة وإيجاد المعرفة لا يمكن فصلهما أو تمييزهما بسهولة. على سبيل المثال المفاهيم اللي بيتم تضمينها تحت عنوان استخدام المعرفة مثل الانعكاس أو الانعكاسية ريفلكسيف. نشوف الجملة اللي بعدها. However, at the outset, it's important to state the knowledge use and knowledge creation can't be easily. ما هو بيقول اهو صعب التفرقة ما بين الاثنين أو فصلهم، يعني separated or distinguished. For example, concepts that are included under the heading knowledge use, such as reflection, reflexivity, analysis and synthesis. تمام، ومع التحليل والتوافق وتشكيل الفرضيات، يعني hypothesis اللي هي الفروض، يعني تشكيل الفروض. critical thinking، critical التفكير critical الإبداعي أو التفكير النقدي، يعني critical والنقدي. problem solving حل المشكلة and judicious decision making وصنع القرارات الحكيمة. all have features that could be routinely or creatively applied. وده يمكن تطبيقها بشكل روتيني وإبداعي. بنكون هنا وصلنا لنهاية الفصل الخامس، وإن شاء الله ألتقيكم في المحاضرة القادمة في الفصل السادس. ومحدش ينسى اللي أنا قلت عليه في بداية المحاضرة، حل كل التستات أو كل الإكزامز اللي موجودة في نهاية الكتاب فصل بفصل. المفروض إن احنا كده نحل النهاردة لغاية الفصل الخامس، التست الخاص بالفصل الخامس. والأسبوع اللي جاي إن شاء الله لما تنزل المحاضرة هنحل الإكزام الخاص بالفصل السادس، والإكزام الكامل بقى اللي هو كان هيبقى امتحان الميد تيرم اللي هو في الآخر خالص. ده امتحان عام على كل الفصول. بتمنى لكم التوفيق إن شاء الله، ويا رب يا رب ارفع البلاء عن مصرنا وعن شعبنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.